هما لقاو الغاز وانا شنو رابح؟ الشعب شنو غادي يربح من هذا الغاز؟ شنو غتبدل لي انا في حياتي اليومية لا تلقى الغاز ولقاو البريطانيين؟ كلشي اخوتي خواتاتي غادي يتبدل، وهذا الشيء اللي غادي نوضح لكم اليوم باذن الله. حيت هذا الموضوع حتى شي واحد ما كيهضر عليه، كلشي ضارب الطم وكلشي خاص يعرف هذا الشيء اللي واقع، وهذا الشيء علاش جيت اليوم نكشف لكم الواقع. عطيوني بضع دقائق غادي نوضح لكم الصورة من الاول حتى الاخر بالخشيبات. ولكن قبل، الله يجازيكم بخير الاخوان، كيف ما شفتوا وصلنا ل 520 الف follower في يوتيوب، وحاطين باذن الله نوصلوا المليون قبل نهاية السنه، يعني ما بقاش الوقت بزاف. الطريقة الوحيدة اللي كنطلبوكم باش تدعموا هذه القناة وتدعموا هذا المحتوى هي تابوناو وتبارطاجيو وتلايكيو هذا المحتوى باش نزيدوا نطوروه باذن الله. انا عارف انها صعيب ومعنكشه وكتعجز، وتا انا كطرى لي نهبط ندير ديك ال subscribe، واخا كيعجبني المحتوى ما كنديرهاش، ولكن الله يجازيك بخير دابا هبط ديرها حيت محتاجينها. وهذا الشيء معلوم في يوتيوب وفيسبوك. جزاكم الله خيرا. على بركة الله، انا عزيز.